السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جينا لكم فيديو جديد مع أحمد ومهرة، بس النهاردة مش معانا مهرة. مهرة معانا برضو، بس ده طير جديد عايزين نختار له اسم. طيرة انت ستيف لسه جاية لنا، ما شاء الله عليها زي ما انتم شايفين كده. دبابة دبابة ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. اتفرجوا معايا، أنا لسه مخترتلهاش اسم، بس عايزين نختار لها اسم سوا مع بعض. إن شاء الله الطيرة دي